السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بجميع المتابعين الكرام في فيديو جديد على قناتي. كالعادة موضوعنا اليوم كيهم فئة كبيرة من المواطنين، وهو الدعم الاجتماعي المباشر. في هذه الفترة كنلاحظ أن العديد من الناس كيتوصلوا بالمبالغ الخاصة بشهر أكتوبر بشكل تدريجي. مثلا كاين اللي توصل بها نهار الأول، وكاين اللي توصل بها نهار الثاني، وكاين اللي مازال غادي يتوصل بها في الأيامات الجاية. يعني الأمور غادية بشكل عادي ومنظم، وما كاين لا تأخير ولا مشكلة، فقط العملية كتتم على مراحل. أي شخص شاف في المنصة أن المبلغ مكتوب مدفوع، فراه غير مسألة وقت والفلوس غادي تدخل للحساب البنكي ديالك بشكل طبيعي. أما اللي مازال ما توصلش بالمبلغ، فراه كاين سبب تقني أو إداري بسيط خاصو يتحل. الآن شكون هما الناس اللي كيتأخر عندهم الدعم؟ هما اللي كيظهر عندهم في الموقع إشعار بحال خاصكم تحينوا أو خاصكم تسويوا وضعيتكم مع لاسينيسيس. هذه الفئة كتشمل أصحاب أمو الشامل والعمال غير الأجراء. هاد الناس كيتوقف لهم الدعم مؤقتا حتى يسويوا اللي عليهم، ولكن ما كيتقطعش الدعم نهائيا. بمجرد ما يخلصوا المستحقات ديالهم كيتفك البلوكاج، وكيتوصلوا بجميع الأشهر اللي كانت متوقفة دفعة واحدة بلا ما ينقص منها حتى ريال. نصيحة مهمة: اللي كيشد الدعم وكيستافد من التغطية الصحية من الأفضل يخلص كل شهر باش ما يتجمعش عليه المبلغ كبير ويوقع في المشكلة من بعد. هكا كتضمن أن الدعم يبقى مستمر، والتغطية الصحية كتستافد منها أنت وعائلتك بلا انقطاع. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش لاسينيسيس فالأمور عادية، الفلوس غتوصلهم تدريجيا وما كاين حتى مشكل. دابا نمشيو للأسباب اللي كتخلي بعض الناس ما يتوصلوش نهائيا بالدعم. الأولى، مشكلة في البطاقة الوطنية. كاين أفراد في الأسرة وصلوا 16 عام وما داروش بطاقة التعريف الوطنية، أو المعلومات المسجلة ماشي هي نفسها اللي في السجل الوطني للسكان. الحل بسيط، خاصهم يمشيو للمقاطعة يوجدوا باش يديروا البطاقة الوطنية، ومن بعد يتم التحيين باش توحد المعلومات. 2، مشكلة العنوان. العنوان اللي ساكنين فيه خاصو يكون هو نفسه اللي مسجل في السجل الوطني للسكان، ونفس اللي مكتوب في البطاقة الوطنية لجميع أفراد الأسرة. أي اختلاف بسيط كيدير مشكلة في النظام. 3، النساء المطلقات. العديد من النساء كيتوقف لهم الدعم حيث المنصة كتطلب المعرفة الرقمي ديال الأب يعني الطليق، ولكن في حالات بزاف الطليق ما كيتواصلوش به أو ساكن بعيد، وهنا خاص الدولة تكون عندها مرونة في هذه المسألة، حيث بزاف ديال الأمهات ما عندهم حتى وسيلة للتواصل مع الطليق. الناس اللي سبق واستفدوا من الدعم آخر أو منحة. النظام كيرصد أن الأسرة كتستافد من دعم آخر فكيوقف الدعم الجديد حتى يتوضح الوضع. الناس اللي خدامين، إلا كنتي خدام ومصرح بك في لاسينيسيس خاصو يدوز عام كامل على آخر تصريح قبل ما تعاود تسجل في الدعم، وإلا النظام عاد يوقف الملف ديالك تلقائيا. مشكلة الحساب البنكي. إلا جاك إشعار فيه المعطيات البنكية خاطئة راه الريب ديالك فيه خطأ. الحل تعاود تدخل الريب الصحيح 24 رقم باسم رب الأسرة الحقيقي، وغالبا في الشهر اللي بعده كيدوز الدعم عادي. كاين اللي ما عارفش شنو هو الريب. الريب هو رقم خاص بالحساب البنكي ديالك. دابا اما بالنسبه للناس اللي توقف لهم الدعم بسبب المؤشر، خاصهم يشوفوا المؤشر ديالهم في السجل الاجتماعي الموحد واش باقي قل من 9.74 او لا. إلى فات 9.74 خاصك دير تحيين، تزيد أفراد الأسرة أو تنقص المصاريف باش ينزل المؤشر وترجع تستافد. ولا إلى بقى المؤشر هو ما هبطش وما كاين حتى سبب، تقدر تواصل مع الدعم التقني عبر الأرقام الموجودة في الموقع أو تقدم شكاية مباشرة من المنصة، وفي الغالب كيجاوبوك في مدة ما بين 20 يوم وشهر. أشنا هو هذا التحنين؟ يعني أنك تمشي تراجع أو تغير بعض المعطيات اللي عندك في السجل الوطني للسكان أو السجل الاجتماعي الموحد، باش النظام يتأكد أن جميع المعلومات الخاصة بك وبعائلتك ما زالت صحيحة ومكتملة. أمثلة على الحالات اللي كتحتاج تحيين: بدلتي العنوان وسكنتي في مكان جديد، ولدك أو بنتك وصلوا 16 عام ما داروش بطاقة الوطنية، تزاد عندك مولود جديد في الأسرة،
طلقتي أو توفي الزوج أو الزوجة، بدلتي الحساب البنكي أو رقم الهاتف، تزاد أو نقص الدخل ديالك، يعني خدمتي أو خديتي شي الورث. فهاد فين كدير التحيين؟ كتمشي للمقاطعة أو الجامعة اللي تسجلتي فيها أول مرة في السجل الوطني للسكان، أو كتدخل الموقع الرسمي www.rnp.ma. علاش التحيين مهم؟ لأن النظام ديال الدعم كيعتمد على هاد المعلومات باش يحسب المؤشر ديالك. وفي الختام، هذا كان ما توضيح شامل لجميع المشاكل اللي كيتعرضوا لها الناس في الدعم الاجتماعي المباشر. نتمنى تكون الصورة توضحت للجميع. ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الناس باش توصل المعلومة، وديروا لايك الفيديو وشي تعليق يكون زوين. إلى كان عندكم أي سؤال خليوه لنا في الكومنتير. دمتم في رعاية الله، والله يسهل على الجميع.